السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ اموركم مزيانه؟ اليوم غادي نقدم لكم واحد الحريشات بالما تيجيو رائعين بنكهه الفاني والحامض ولا اروع. غنحتاجو فيهم هنايا عندنا كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال الماء، كاس لاروب ديال السنيده، عندنا ربعه ديال الدقيق، ربعه ديال السميده. هذاك الدقيق ما يبانش نهائيا على ان الحريشات فيهم الدقيق. غنخدموا بواحد الطريقه سهله وسريعه. عندنا بيضه، عندنا جوج خمارات، عندنا فانيا، وعندنا لو زيست ديال الحامض. على بركه الله غادي نبداو. ناخذ واحد السلافه بحال هكا، نخدموا بطريقه سريعه. اول حاجه غادي ندير هاد لو زيست ديال الحامض، قشره ديال الحامض مزيان نديرها هنايا. الطريقه ديالها سريعه بزاف، يعني في اخر لحظه. كون مثلا في الفران كطيبوا في الخبز وكدوزوه مع الزيت، ما درتش هنايا مليحه، واحد المليحه هنايا. وغادي ندير هاد السميده ديال الحلوه رابعه. شوفوا البنات اللي ما عندهاش الميزان غتعبر بهاد الكاس هذا، غتعبر بهاد الكاس، غتعمروا حتى الفوق سميده وتعمروا حتى الفوق الدقيق اللي ما عندهاش الميزان. وصافي وتنديروا الدقيق على هذا الشكل هذا، ربعه ديال الدقيق، ربعه ديال السميده ديال الحلوه. وغادي نديروا هاد السنيده هذه، وغادي نديروا جوج ديال الخمارات، غادي نديروا هاد الفاني هذا. صافي غنحاول نحرك نخلط باش هذاك الشيء ينسجم مع بعضياتو. وكذلك القشطه طالعه واحد الريحه ديال الفاني زوينه مع الحامض. كتحاولوا تحكوا هذاك الحامض مع السميده مزيان حتى ينسجم. ومن بعد كنضيف الزيت وتنضيف هذاك الماء. الا ما بغيتوش ديروا الماء ديروا الحليب، ولا ديروا عصير ديال الحامض ولا عصير ديال الليمون. وغادي ندير هاد البيضه. هاد الحرشه ديما انا تنديرها، تتعجبني الطريقه ديالها مبسطه وسريعه. يعني تقريبا الا ضربنا لها الحساب هنا راه كاين واحد 8 دراهم ولا 9 دراهم. صافي تنحرك كلشي بحال هكذا. هانتوما حسبها معلكه. انا غنخليها واحد 6 دقائق 7 دقائق في الفريغو بما غسلت يديا وجدت اللاطه وانا معكم. من بعد ما خرجت من الثلاجه عندي واحد المعلقه، وعندي هاد السميده، شويه ديال السميده، وهنا عندي لاطه فيها سولفيريزي على بركه الله. وهاد السميده اللي شطت لي غنصايب بها واحد الحريشات في المقله العجيبه اللي فيها 6 ديال الدوائر على بركه الله. تناخذ غير بحال هكا معلقه على شكل حنا نتحكموا في الكبر، بحال هكا شكل معلقه. تنكركبها بحال هكا، بلاتي نبعد الكاميرا شويه بحال هكا. وتنجي غير تنخوي عليها السميده من الفوق بحال هكا باش نبعد هذا باش تشوفوا مزيان. من بعد ما كركبتها فنتها في هذا وتنحطها هنا وتنضغط عليها واحد الضغطه خفيفه بحال هكذا. نعاود معكم واحده اخرى، يعني نتوما كتحكموا في الكبر ديالها. كنكركبها بحال هكا، تندير لها السميده بسهوله بسهوله. اسرع وارخص حريشات ممكن توجدوهم في الدار. كما قلت لكم نتوما تتحكموا في الكبر ديالهم. يمكن لكم كاع ديروا الميزان باش يجيكم عبار واحد. بانت لي هذه شويه كبرتها، مثلا بانت لكم مكبره نقصوا شويه من الجنب بحال هكا. عاودوا فندوها فين يديكم وها هي بكل سهوله.
صافي تندير لها السميده بحال هكا، نحاول نقادها بيديا. بيديكم كتاخذوا لابار. انا الفران شعلته باش يسخن، غنديروا لها الطياب ديال البيله، غنديروها لتحت حتى تفرقع على عافيه مهيله. من بعد ما تفرقع غادي نطلعوها الفوق باش تحمر. يعني هاد الكميه غتعطينا واحد 12 حريشه ولا 14 على حسب الكبر. يعني تبارك الله راه غتعطينا واحد الكميه ممتازه اللي دوز لينا يومين ولا 3 ايام مع الوليدات ديالنا. كلنا نفطروا بها في الصباح، يديوها الوليدات للمدرسه، كتشبع. يمكن لكم ديروا فيها النافع وشويه ديال الماء الزهر، نتوما كيبقى لكم الاختيار. يمكن لكم تحكوا فيها الليمون، ديروها بنكهه ديال الليمون. نبقاو على هذه الطريقه هذه. صافي تنشد العبار في يدي، الا جاني ناقص راه تنزيد شويه. دابا وليت شاده العبار غير في يديا باش نديرها في السميده. انا نسيت نقول لكم شحال عطاتني من وحده. الفران كما قلت لكم راه سخون مزيان. باش غندخلها غندير عافيه مهيله، غنوريكم العافيه كيفاش خصها تكون. صافي كما كتشوفوا معايا غنكمل على هذا الشكل هذا. هانتوما الحريشات هذا الشكل تنكملهم كاملين ومن بعد ندخلهم في الفران ونوريكم العافيه كيفاش غادي تكون. هانتوما كما كتشوفوا العافيه مهيله. هنا خرجت ليا 20 حبه تبارك الله. انا غندير عافيه مهيله حتى تبدا تفرقع ونوريها لكم عاد باش نطلع الفوق. يعني انا تنحاول نعطيكم جميع التفاصيل باش تكون معكم ناجحه 100%. البنات هانتوما كي كتشوفوا تبارك الله انا درتي تفرقعوا، نخليهم حتى يذهبوا واحد شويه ونطلعهم الفوق ونخليهم حتى يتحمروا مزيان ونوريهم لكم. هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله الوصفه الناجحه، يعني اي مبتدئه يمكن لها انها تصيبهم. كما كتشوفوا من بعد ما يتحمروا شويه نطلعهم الفوق. والشكل النهائي ديالهم من بعد ما خرجناهم في الفران كيجيو مذهبين على هذا الشكل. صراحه شهوه منهم. انا دابا غندير لكم في طبق التقديم ونطلقوا. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم من بعد ما قدمناهم في طبق التقديم. كيجيو على هذا الشكل، شهوه منهم الصراحه. كنتمنى انهم يعجبوكم وتجربوهم، راه لذاذ بزاف والمقادير ديالهم بسيطه كنوجدوهم يعني في اقل وقت. يعني يمكن ندوزو مع الصباح فاش تكونوا مثلا تنطيبوا الخبز تيطيب وحنا تنخلطوا فيهم يعني بسهوله كما قلت لكم. ونهاركم مبروك ومع السلامه. السلام عليكم. هذا هو الطبق النهائي. ديروا اللايك وتابونيو معنا وشكرا. السلام عليكم وديروا ابوني. بارك عليك. ودخلوا يوتيوب صافي بارك. وديروا شهيوات غير زهير. يلا بسلام عليكم.